s'il vous plaît. Donc voilà la relation du rapport de vitesse. هي toujours c'est la définition. هنا c'est la définition n sortie sur n entrée. Bien sûr هادشي عندكم في الكور. شنو كيساوي هو لو برودوي ديال كي يعني لي رابور élémentaires. شنو كيساوي هي زد برودوي دي زد مونون على برودوي دي زد موني. ولكن انا ما كنصحكمش تخدموا بهذه الطريقه. سيل فو بلي ركزوا معايا كيفاش كنحسب لو رابور دو فيتاس دان تران سامبل. فوالا هو ان تران سامبل توت لي ليزون بيفو سون فيكس. تنمشي نعلم لي كونتاكت تبقى مزيان الطريقه سيل فو بلي هذه هي لي افيكاس. دونك تنمشي كنعلم على لي كونتاكت. فوالا كونتاكت 1 فين كاين عندنا اونغرينمون فين كاين اونغروناج 2 فوالا تروازيام اونغروناج. تنجي ندير هنا في هاد لو كونتاكت كنشوف مين جاي الموفمون جاي من اول موتور هنا دونك جاي هنا. تنجي تنكتب هنايا زد 1 على زد 2 زد 1 سور زد 2 و تندير فوا. تنمشي لو دوزيام كونتاكت هو لو دوزيام كونتاكت مين جاي الموفمون جايه من هنا دونك شنو تنكتب زد 3 سور زد 4 بحال هكا بهذه الطريقه. ما تنديرش لان الا درت زد 1 بزد 3 نقدر ننسى شي وحده او ما تبانش ليا شي وحده اكسيتيرا. اما الطريقه اللي هي افيكاس هو انني جو ريبير لي كونتاكت كنمونسيوني لي كونتاكت سور لو شيما وعاد كنبدا الحساب زد 3 على زد 4. تنمشي لو تروازيام كونتاكت فوالا لو موفمون هي جايه من هنا وتتخرج في هاد لو سونس دونك 5 على 6 يعني 5 هي المونون و 6 هي الموني دونك فوا زد 5 sur Z6 كوم سا تنحسب سيل فو بلي لو رابور دو فيتاس وما كنغلطش ما كنسى حتى شي حاجه. فوالا بيان سور هادي راه دائما كاينه لا فيتاس دو سورتي على لا فيتاس دونطري ان اس على ان اونطري اللي هو هنايا لو موتور. Autre chose, s'il vous plaît, dans le train simple, il faut pouvoir savoir ou là, identifier les sens de rotation. Les sens de rotation du moteur par rapport du récepteur par rapport au sens de rotation du moteur. Donc كيفاش كنعرفوا تنشوفوا s'il vous plaît les nombres de contacts. حنا قبل ما نشوفوا les nombres de contacts نديروا مثلا هاد 1 كدور في لو سونس بوزيتيف يعني 1 ل 2 هنا سي ان انغروناج اكستيريور انفيرس لو سونس دو روتاسيون هنا كتولي موان. الا مشينا دابا هادي اونكاسري في هاد لاربر وفي هاد لاربر في هاد لا غودونتي يعني هاد لاربر 3 لا غودونتي 3 ولا لو بينيو 3 مع هاد لاربر انترميديير مع لا غو 2 راه كلهم سي اون كلاس ديكيفالونس اونكاسري سوليدير كيدورو في لو ميم سونس دونك حتى هادي عندها موان. ولونغروناج اكستيريور انفيرس لو سونس دو روتاسيون هادي غيولي عندها بلوس. عاوتاني هذا سي اون كلاس ديكيفالونس يعني 4 اونكاسري سور ان اربر وفي هاد لاربر اونكاسري اوسي لو بينيو 5 دونك كلهم كيدورو في لو ميم سونس بلوس. وهاد بلوس سيل فو بلي كتمشي هنا بلوس علاش لان لونغروناج انتيريور نو موديفي با لو سونس دو روتاسيون. الا شفنا دابا لونطري اشنو فيها بلوس ولا سورتي شناهي فيها بلوس. مزيان دابا شحال عندي من كونتاكت اكستيريور 1 2 فوالا. الا كان هانت soit pi le nombre de contacts extérieurs, il est qu'un pi impair, les arbres de sortie et d'entrée tournent en sens inverse. Il est qu'un pi le nombre de contacts extérieurs. Attention, le contact ne se compte pas. علاش لأنه n'influe pas sur le sens de rotation. حيت engrenage intérieur ne modifie pas le sens de rotation. Donc, عندنا 1 2 deux contacts extérieurs impliquent le moteur et le récepteur tournent en même sens. نشوفوا s'il vous plaît l'exemple اللي درنا tout à l'heure. شحال عندي من كونتاكت اكستيريور كنحسب فوالا ها هو اونغرينمون واحد تنمشي هنا عاوتاني اونغرينمون 2 3 هذا نو سو كونت با لانه كونتاكت انتيريور 1 2 3 تلقى بان لو موتور مع لو ريسيبتور tourne en sens inverse. نفيريفي مثلا هادي غندير ليها سونس بلس دونك هادي غتكون موان كنمشي هدا كلاس ديكيفالونس هادي غتبقى موان لونغروناج اكستيريور غيحول هادي لبلس غتمشي هنا هدا كلاس بلس سوليدير بلس غتحول هنا تولي موان
موان غتجي هنا غتولي موان. وبيان سور هاد لونغروناج انتيريو نو موديفي با لو سونس دو روتاسيون يخرج لينا سونس موان. ها هي لا سورتي موان ولكن ها هي لونطري بلوس. دونك tourne en sens inverse effectivement لأن عندنا le nombre de contacts extérieurs est égal à 3 impair. Voilà. هنا تنشوفوا هاد ليكزومبل s'il vous plaît عاوتاني. voilà باش ما نطولش غادي نتريتيه في اوتر فيديو. ميرسي بوكو.